ربنا يقوينا عليك يا ميدو، ربنا يقوي جمهور الاهلي ويرد عليك يا ميدو ان شاء الله بدون مقاطعه. فيديو جديد مع اخوك ابو يوسف الاهلاوي، وحابب اشكر الناس المحترمه اللي بتشترك مع الواحد، ربنا اللي هيجزيكم ان شاء الله. هسمعكم على طول ميدو قال ايه، هسمعكم السفاره بتاع ميدو على النادي الاهلي في قلب السعوديه. وعايز اقول لك يا ميدو، خليك فايق وانت بتتكلم، على راي اللي قال عليك، يا على راي اللي قال عليك انت بتاع ايه، الزملكاويه اللي شبه بعض. هسمعكم. هم لازم بس ياخدوا بالهم الاتحاد ان هم واقعين في سكه الاهلي المصري. الاتحاد هتلاقي كميه اصابات الفتره الجايه غير طبيعيه. والله العظيم اي حد بيلعب الاهلي تلاقي بص صليبي مش عارف ايه توقف المدرب مش عارف حصل ايه. والله انا بقول لك عندكم الاتحاد الفتره اللي جايه لازم يقروا قران ويخلوا بالهم كويس جدا، يخلوا بالهم من اللعيبه، لانه والله عليك ان شاء العظيم الله. اي فرقه بتروح للاهلي المصري بص تلاقي احنا في نهائي افريقيا 2020 2 لعيبه اهم لعيبه في الفرقه، الونش وعبد الله جمعه الباك ليفت، الاثنين بوزيتيف كورونا، وقبليها مش عارف مين. مش هكمل، اسمع. انا عايز بقى الناس المحترمه تصلي على النبي وتدي لابو يوسف اللايك، الناس المحترمه بجد، الاهلاويه بجد، اللي حاسين الواحد بيتكلم بما يرضي الله على دماغنا. انت فايق وانت بتتكلم من ابو يوسف الاهلاوي؟ انت حاسس ان انت فايق او ده كلام واحد عاقل؟ لا، ده انت قاعد بتجاملهم، ده انت قاعد عايز تكسب ارضيه على حساب النادي الاهلي في السعوديه. ده حاجه تخصك انت والسعوديين بعد احترامنا لهم. هو ده الاسلوب اللي هيرضي السعوديه الفتره اللي جايه؟ اي حد مصري يروح يغلط في النادي الاهلي يرحبوا بيه؟ لا، ده مش هيرضي اي حد سعودي بعد احترامي لاي حد. انت طالع بتقول اي حد بيلاعب النادي الاهلي بيحصل له ويحصل له ويحصل له. ليه يا اخويا؟ هو النادي الاهلي قالوا لك اللي قاعد على الاعمال؟ النادي الاهلي قالوا لك قاعد بيعمل سحر للفرق؟ ده اللي قال كده رئيس ناديك انت، اللي جابوه الفقر، جابوا ناديهم الفقر وانتوا اولهم. جايين دلوقتي تطلعوا تقولوا على النادي الاهلي اصل هيحصل وهيحصل وهيحصل، واحنا في نهائي 2020 عبد الله جمعه والونش كورونا. طب ما احنا كان عندنا اهم لعيب في الفرقه ديانج كورونا، والنجم كان اياميها وليد سليمان كورونا. ما طلعش قلت ايه لو انت عاقل بعد احترامي لاي حد قاعد؟ بس انتوا طالعين تتريقوا على النادي الاهلي. اللي قاعدين معاك في الاستوديو المفروض كانوا يفكروك، وانت المفروض كنت قلت لهم الاهلي في كاس العالم للانديه كسب الزعيم 4-0 مع الرأفة، 4-0 مع الرأفة يمين الله. لو النادي الاهلي كان شد عليهم كان خلص 8. لكن النادي الاهلي محترم ما يرضاش يهين فريق السعوديه اكتر من كده. لا يا ميدو، مش احنا اللي اتقال علينا كده، مش احنا اللي اتقال علينا كده، احنا ولا بنعمل ولا بتاع. وبتقول عايزين ان اي حد يلعب الاهلي يقروا قران قبل ما يجوا. ليه حد قال لك ان احنا يهوديين؟ حد قال لك ان احنا بنعمل اي حاجه لحد؟ احنا بنعرق في الكوره وبننظم فرقتنا في الكوره. طالع وبتتهكم على لعيبه الاهلي والنادي الاهلي، وان شاء الله ربنا هيقوينا الفتره اللي جايه عليكم. ورايحين السعوديه نكسبهم باصابات من غير اصابات، بلعيبه من غير لعيبه هنكسب عشان احنا الاهلي. انتوا مين؟ انتوا مين؟ قولوا لنا انت تاريخك ايه في كره القدم المصريه؟ مالكش تاريخ يمين الله، تاريخك الاسود معروف مع الكابتن حسن شحاته، تاريخك قله الادب معروفه في الكره المصريه. اما انت طلعت في قلب الملعب في استاد القاهره عمال تشتم المدير الفني المحترم التاريخي المنتخب مصر حسن شحاته قدام الناس كلها في 2006. انت مفيش حد في جمهور مصر يا ميدو بيحبك، انت بتلعب هنا وهنا، انت بتلعب مع الرايجه شويه هنا شويه هنا شويه هنا. قلت لكم جمهور الزمالك مهما ربنا يديله حقد على النادي الاهلي، 3/4 جمهور الزمالك بعد احترام قلت لكم الكلام ده ممكن يخسرني ناس، بس انا هقول كلمه الحق. ايه الجهاد ده؟ ايه الجحود ده؟ ايه الجحود ده يا ميدو؟ اقسم بالله انا كنت طالع اتكلم في كذا حاجه، بس انا مش لاقي الا انت قدام مني، قدام الكاميرا كده مش لاقي الا انت يا ميدو، وحقدك على النادي الاهلي. ده مش من دلوقتي، ده من زمان قوي، وتاريخك الاسود معروف، وانت بتدرب وانت مذيع. سيبك من الاونطه اللي انت بتطلع تقول للنادي الاهلي نادي منظم. الواحد لو جاب لك كلام بس انت عايز تكسب ارضيه على حساب النادي الاهلي. وابو يوسف الاهلاوي بيقول لك مفيش حد في جمهور الاهلي بيقبلك، مفيش حد في جمهور الاهلي بيحبكم عشان انتوا جحده طالعين تقولوا الاهلي والاهلي. ان شاء الله بدون مقاطعه احنا مسافرين السعوديه في كاس عالم للانديه، واتمنى ان انت تكون قاعد معاهم ولابس فانلة الاتحاد في الملعب. اتمنى عشان بامر الله هعمل لك ليله
بامر الله يا ميدو هنعمل لك كلنا ليله. اي حد اهلاوي يا جماعه لازم صوتنا يوصل. صوتنا مش هيوصل، انا قلت الله بربنا وبيكم عشان الجحود ده يسكت، عشان نقول لهم الكلام اللي احنا عايزين نقوله. ازاي بقى؟ ما هتيجي من عند ربنا ان شاء الله. وبقول لك يا ميدو كلمه اخيره من ابو يوسف الاهلاوي. نبو يوسف الاهلاوي واحد من 100 مليون اهلاوي. ما بنحبكش، ما بنقبلكش، مش طايقينك، عشان انت هنا وهنا وكلامك كتير قوي، وكلامك كتير مالكش فعل. فعلك قليل، وان شاء الله بدون مقاطعه هنرد عليكم واحده واحده في السعوديه ان شاء الله، واحده واحده في السعوديه. عايز كل واحد بيشوف ابو يوسف الاهلاوي بالله عليك رجاء من اخوك ابو يوسف الاهلاوي ادي اللايك، مش قادر اي حاجه ادي اللايك عشان صوتنا يوصل. سلام عليكم.